يستاهلك. هيهو مبروك هاليدا، هذه بداية مازال مازال زي المغرب. جيبوها يا الأولاد، جيبوها زهر البلاد، جيبوها يا الأولاد، جيبوها زهر البلاد. معكم دي جي نجاة سازي من مدينة فاس. جينا اليوم كجروب فيسبوكي ديال رحمه الخليفي، فحنايا غادي نلعبوا الكل في الكل، وحيت غنستاهلوا ما نسهونوا حتى شي فريق، فاكيد الانتصار في يدينا ان شاء الله بحول الله. وبون كوراج، وحنا دائما مع الاسود. الفرقه كاينه؟ اكيد كاينه، اكيد حنا دائما اكيد اكيد المغاربه كاملين، وماشي غير المغاربه، الدول العربيه كامله سونز اكسبسيون، بما فيها قطر، بما دول الخليج، بما فيها الجزائر، بما فيها ما غاديش نديروا لاكسبسيون. كلنا كنهضروا على الشعوب، كلنا مغرب، وكلنا دولة عربية غتشرف بالعرب. احنا فرحانين بزاف بهاد الاهداف، وانا عندي احساس باللي كاس العالم بهاد العام ان شاء الله يكون مغربي، وعاش سيدنا، وان شاء الله صحراء مغربية. وبغيت كلشي يخدم المغرب، حقاش عندنا الجنة فوق الارض، خص غير اللي يخدمها، وان شاء الله كاس العام هاد العام غيكون مغربي. انا فرحانه بزاف بزاف بهاد المباراه هادي الصراحه، المغاربه حمرونا وجهنا، تبارك الله عليهم. الحمد لله على هاد الساعه، هادي ساعه مبروكه، وكنتمناو ان شاء الله نوبه اخرى ان شاء الله ينجحوا. خلات الحمد لله على هاد الساعه، تبارك الله على المغاربه كلشي. فرحانين بالاسود ديالنا، وباغي ان شاء الله ربعه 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 الحمد لله. انا فيغ وشوف الدراري داروا اللي عليهم، فرحونا، شكرا لهم بزاف. والمغرب اليوم كامل فرحان، وحنا كاملين فرحانين. ميرسي بوكو. صغر عضوة في جروب عبد الرحمن الخليفي، جات تفرجت هي، كنتمناو الفوز للاسود. بارك الله عليك. ها هي واخا كترضع وخلات وليداتها الاخرين، سمحت شغالاتها، سمحت، هذه هي الام، هذه هي الاخت، هذه المراه المغربيه. هذه الفرحه للشعب المغربي كانت فرحه عارمه للتاهل لدور الثمون، حيت من 1986 في مكسيكو 86 ما تاهلناش، وهذه فرحه كبيره كيعيشها اليوم الشعب المغربي. فرحه كبيره بزاف. وقلتيها لي، قالت لي بنتي دينا، قالت لي غنربحوا ربحنا. بيان جوي لي ليون، عقبه ان شاء الله الفينال. اوني كابابل فرحونا صراحه حكيمي، وسورتو نسيري بوسك هو تاعو من فاس وحنا من فاس، اوني تري زورو، اوني كابابل صراحه. فرحانين بزاف هذا النهار، هذا دازت المباراه واعره بزاف، حنا فخورين بهم كاملين، وشكرا شكرا للقناه اصوات. انا فرحانه بزاف حيتاش المغرب ربح، وكنتمنى المره الجايه. كنشكرهم بزاف، كنستحقوا الفوز 100%، وكنعطي هاد الفوز للمغاربة لسيدنا، وكنعطيها لابني تا هو، وللناس اللي حضروا معنا. وعاش الملك، وعاش محمد السادس. كانت ليلة ممتازة جدا، وانا فرحانة بزاف لان سيد ربي ما حشمناش وعطاونا بعد عاود. ان شاء الله تنتمناو لهاد الاسود ياخذوا لنا ديك الكاس المعتبر اللي تنتظروه بفارغ الصبر. الحمد لله ربحنا، مبروك علينا، وان شاء الله الماتش الجاي ندوز احسن من هكا. احنا فرحانين بالمنتخب الوطني، اللهم لك الحمد، عقبال كاس العالم ان شاء الله. وانتم كما كتشوفوا من هذا المنبر كلشي فرحان، كلشي ناشط، وبيه في المغرب. انا مراه راني تندير 67 سنه، وراني فرحت وجريت وجاريت وهزيت العالم فوق الراس ديالي. فحنايا ان شاء الله العالم ديالنا تاج فوق راسنا. اليوم المغاربه دينا الصراحه، الله لعبنا مزيان، وان شاء الله غيكون عندنا الكاس العالم ديالنا هذا العام هذا.